هل سألت نفسك قبل كده ليه في ناس مش قادرة تبطل حاجة حتى لو الحاجة دي بتدمرهم؟ ليه كل ما يقولوا آخر مرة بيرجعوا لها تاني؟ هل دول ناس ضعيفة؟ ولا في حاجة أعمق بتحصل جواهم؟ في الفيديو ده هنتكلم عن الإدمان، بس مش من زاوية مخدرات وبس، لأ، من زاوية أوسع، أعمق وأقرب لقلبك، من علم النفس ومن تجربة ناس عاشت جوه الدايرة دي وخرجت منها، ناس من زمالة المدمنين المجهولين. كتير بنفتكر إن الإدمان معناه مخدرات أو كحول أو ناس مش محترمة، لكن الحقيقة الإدمان ممكن يكون أي حاجة مش قادر تبطلها حتى وهي بتوجعك. ممكن تبقى مادة بتتعاطاها، علاقة سامة، سوشيال ميديا، أكل، شغل، أو حتى تفكير سلبي مش قادر تهرب منه. علم النفس بيقول إن الإدمان هو اضطراب بيأثر على الدماغ، وخصوصاً على منطقة اسمها نظام المكافأة دوبامين سيستم، اللي بتخليك تدور على المتعة الفورية حتى لو على حساب نفسك. وزمالة المدمنين المجهولين بتقول المشكلة ما كانتش في الحاجة اللي بندمنها، المشكلة كانت جوانا. علم النفس بيشرح إن الإدمان نتيجة لألم داخلي جاي من طفولة فيها إهمال أو عنف أو فراغ روحي أو مشاعر مكبوتة مش لاقية مخرج أو غياب الأمان أو الحب. أما زمالة المدمنين فبتسميه مرض روحي وعقلي وجسدي، يعني الجسد بيشتاق للحاجة، العقل بيقنعك إنك محتاجها، والروح فاضية وبتصرخ. الإدمان مش ضعف إرادة، هو طريقة غير واعية لهروبنا من نفسنا. أما بقى عن الدايرة اللي بنفضل نلف فيها، فأنت بتحس بفراغ، توتر، وحدة. تروح للحاجة اللي بتريحك لحظيا، تحس بذنب أو خجل بعدها، توعد نفسك إنها آخر مرة، ترجع لنفس الحاجة وتدخل نفس الدايرة تاني. علم النفس بيسمي ده دايرة الإدمان السلوكي. وزمالة المدمنين بتقول كنا بنحاول نهرب من مشاعرنا فكنا بنغرق فيها أكتر. طيب هل في أمل إن احنا نخرج من الدايرة دي؟ الخبر الحلو بقى إن في أمل والتغيير ممكن. علم النفس بيقترح علاج نفسي مع دكتور متخصص، مجموعات علاجية، علاج سلوكي معرفي تحت إشراف معالج متخصص وعنده خبرة في ده، خطوات عملية لفهم نفسك وتنظيم مشاعرك. وزمالة المدمنين بتقترح 12 خطوة روحية، منها الاعتراف بالمشكلة، طلب المساعدة، مواجهة النفس، إصلاح العلاقات، حياة روحية جديدة. التعافي مش بس إنك تبطل، التعافي هو إنك تتعلم تعيش. لو أنت بتحس إنك تايه، بتحاول تملى فراغ جواك بحاجة براك، اعرف إنك مش لوحدك. الإدمان مش عار، الإدمان جرح، والتعافي هو الشجاعة. ابدأ بس تعترف واطلب المساعدة، وساعتها هتكتشف إن في حياة تستاهل تعيشها. لو حسيت إن الكلام ده لمس حاجة جواك، اعمل لايك وابعته لحد تحس إنه محتاج يسمعه، واكتب لي في الكومنتات إيه أكتر حاجة حاسس إنك مش قادر تتحرر منها، وخلينا نكمل الرحلة سوا. وعلى فكرة، مفيش أي عيب إنك تطلب المساعدة، مفيش كسوف في إنك تقول أنا محتاج حد يسمعني. إحنا نتخلقناش عشان نعدي لوحدنا، كل واحد فينا جوه جرح، بس كمان جواك قوة، وأوقات القوة الحقيقية بتبدأ لما تمد إيدك وتقول ساعدوني. الزمالة بتقول إحنا لقينا بعض لما فقدنا نفسنا. اوعى تتكسف، اوعى تسكت، اوعى تفتكر إنك لازم تكمل لوحدك، في ناس شبهك ومستنياك.